يا ترى إيه هو سر الناس اللي بتعيش أكتر من 100 سنة وهم بصحة كويسة؟ هل الموضوع ده مجرد حظ ولا وراه سر علمي كبير؟ تعالوا بينا في رحلة علمية شيقة جدا نكشف فيها أسرار الناس دي. خلينا نبدأ بأول قصة مدهشة. تخيلوا معايا المشهد ده. راجل واقف في سوبر ماركت بيتحرك بمنتهى الخفة والنشاط وهو بيرتب عربيات التسوق. اللي ممكن يصدم أي حد إنه يشوفه إن الراجل ده عمره 107 سنة. والقصص المذهلة ما بتخلص هنا، نروح لواحدة تانية واقفة على منصة التتويج وهي بترفع ميدالية بطولة سباحة. الغريب إنها أصلا بدأت تتعلم سباحة وهي عندها 70 سنة، وفازت بالبطولة دي وهي عندها 100 سنة بالتمام والكمال، والنهاردة عمرها 106. أما بقى الحالة اللي حيرت الكل فهي لراهبة قدرت تعيش لحد ما وصلت لسن 116 سنة. طب يا ترى كان سرها إيه؟ ولا أي حاجة. ما كانتش ماشية على أي نظام أكل صارم، بالعكس تماما. كانت بتعشق الشوكولاتة وبتاكلها كل يوم. الناس دي مش مجرد حكايات، دي شخصيات حقيقية من لحم ودم. وهنا بقى بنوصل للسؤال الأهم: إزاي الناس دي قدرت تتحدى قوانين الشيخوخة وتوصل للعمر ده بصحة وعقل سليم؟ هل فعلا عندهم وصفة سحرية؟ طيب، العلم بقى بيقول إيه عن الظواهر الفريدة دي؟ عشان نلاقي الإجابة قصتنا هتبدأ من البرازيل. هناك في مشروع علمي كبير اسمه الحمض النووي المعمر. باختصار، مجموعة من الباحثين قرروا يدرسوا الشفرة الجينية لأكثر من 160 شخص عدوا سن المية، وفيهم حوالي 20 شخص عدوا 110 سنين كمان، ودول بقى بيسموهم المعمرين الفائقين. بس لما العلماء بدأوا يحللوا حياة الناس دي اتفاجئوا بحاجة غريبة جدا. حقيقة قلبت كل توقعاتهم وحطتهم قدام لغز محير أكتر من الأول. يعني كان المنطق بيقول إنهم أكيد عايشين حياة مثالية، أكل صحي معقد، رياضة عنيفة كل يوم، وأحسن رعاية طبية. لكن الواقع كان العكس تماماً. أغلبهم عايشين حياة بسيطة جداً، وأكلهم عادي، وساكنين في أماكن بعيدة ما فيهاش أي خدمات طبية متطورة. طيب، لو مش أسلوب الحياة ولا الرعاية الصحية، يبقى إيه السر؟ الدليل القاطع جه من السباحة اللي حكينا عنها. لما الباحثين دوروا في تاريخ عيلتها اكتشفوا إن عندها أختين كمان عدوا 100، وعمة عاشت 110 سنين. والأهم من كل ده إن كل واحدة فيهم كانت عايشة في مكان مختلف تماما عن التانية. وهنا كانت لحظة الكشف. العلماء أدركوا إن السر مش في الحاجات اللي بيعملوها ولا في المكان اللي عايشين فيه. السر موجود جواهم هم، محفور في شريطهم الوراثي، في الDNA. طيب، بما إن السر في الجينات، ده فتح الباب لاكتشاف أكبر وأهم، اكتشاف بيفسر ليه تحديداً المعمرين في البرازيل حالتهم فريدة من نوعها. اللي اكتشفوه إن السر كله في الكوكتيل الجيني. البرازيل بلد فيها خليط سكاني عجيب، والمعمرين دول تحديداً دمهم عبارة عن مزيج وراثي من أصول أوروبية وأفريقية ومن سكان أمريكا الأصليين. المزيج ده عملهم زي درع بيولوجي طبيعي بيحميهم من أمراض الشيخوخة. بس طبعا العلم مش بيقف عند مجرد إنه يكتشف السر. الخطوة اللي جاية دي بقى شبه أفلام الخيال العلمي، وهي إزاي نستخدم الاكتشاف ده عشان نغير مستقبل صحة البشر كلهم. اللي بيحصل في المعمل ده عبقري بمعنى الكلمة. الباحثين بياخدوا عينات دم من المعمرين دول ويعملوا لها إعادة برمجة عشان يحولوها لخلايا جذعية خارقة. والأغرب من كده إنهم بيستخدموا الخلايا دي عشان يزرعوا نسخ مصغرة وحقيقية من المخ والقلب. والهدف النهائي طبعا هو إنهم يخترعوا علاجات تدينا كلنا نفس الحماية الجينية دي. طيب، على بال بقى ما الأبحاث الخارقة دي توصل للنتيجة هنقعد مستنيين؟ لا طبعا، في أبحاث تانية بتدينا خلاصة عملية نقدر نطبقها من النهاردة عشان كل واحد فينا يبني الدرع البيولوجي بتاعه. أول نصيحة مستوحاة من الراجل بتاع السوبر ماركت: السر مش في ساعة في الجيم، السر في الحركة المستمرة على مدار اليوم. كل حركة بنعملها حتى لو كانت بسيطة زي طلوع السلم أو المشي وإحنا بنتكلم في التليفون، دي بتحافظ على صحة الأوعية الدموية وبتمنع الالتهابات. والموضوع أبسط مما نتخيل، يعني طلوع السلم بدل أسانسير، المشي في الشقة وقت المكالمات، شغل البيت، كل الأنشطة اليومية البسيطة دي تأثيرها على المدى الطويل ممكن يكون أقوى من ساعة رياضة عنيفة. النصيحة التانية بتخص العقل والنفسية. العدو الصامت للدماغ هو العزلة. لما الواحد يكون عنده هدف بيصحى علشانه كل يوم وناس حواليه بتدعمه، ده بيقلل من هرمون الكورتيزول. التوتر المزمن ده عمل زي عدو صغير بيقعد يقصقص أطراف الكروموسومات بتاعتنا، يعني حرفياً بيسرع عملية الشيخوخة. أما النصيحة الثالثة فدي جاية من المناطق الزرقاء في العالم زي أوكيناوا في اليابان. القاعدة بتاعتهم بسيطة جدا:
الواحد يقوم من على الأكل وهو حاسس إنه شبعان بنسبة 80% بس. ده بيقلل الإجهاد التأكسدي اللي هو عامل زي الصدى اللي بيحصل جوه خلاريانا، وبالتالي بيحمي DNA من إنه يتلف. وأخيراً النوم العميق مش رفاهية أبداً، ده عبارة عن ورشة الصيانة الأساسية لجسمنا كله. في الساعات دي المخ بيعمل عملية تنظيف ذاتي للسموم اللي بتسبب أمراض زي الخرف، والجسم بيصلح أي تلف حصل في الخلايا على مدار اليوم. يعني الخلاصة إيه؟ الخلاصة إن حتى لو ما كانش عندنا الجينات الخارقة بتاعت المعمرين دول، ده مش معناه إن القصة انتهت. أسلوب حياتنا اليومي هو السلاح الأقوى اللي في إيدينا عشان نحمي خلايانا وعقولنا. وده بيوصلنا للسؤال الأخير اللي كل واحد فينا المفروض يسأله لنفسه بعد كل اللي سمعناه ده: إيه هي العادة الصحية الصغيرة اللي ممكن نبدأ نضيفها ليومنا من النهاردة؟ أهلا بك أيها المشاهد الكريم. في هذا الفيديو سنغوص في أعماق دراسة جينية برازيلية فريدة تبحث عن سر طول العمر الاستثنائي، سر 100 عام. دعونا نبدأ بمشاهد من الحياة الواقعية تذهلنا وتجعلنا نتساءل عن حدود الزمن في حياة الإنسان. شاهدوا هذه المرأة التي فازت بسباق سباحة وهي في 100 من عمرها، وهذا الرجل الذي تجاوز 107 سنوات ولا يزال يعمل بذهن متقد. وهذه راهبة عاشت 116 عاماً وكانت تحب الشوكولاتة. وقفة درامية، هل السر في نمط الحياة أم مخبأ داخل حمضهم النووي؟ لنجيب على هذا التساؤل يجب أن نفهم أولاً مفهوم طول العمر نفسه. طول العمر ليس مجرد مدى الحياة، أي عدد السنوات التي نعيشها، بل الأهم هو مدى الصحة، أي عدد السنوات التي نعيشها بصحة جيدة ونشاط. الوصول إلى عمر 100 أمر نادر، أما تجاوز 110 سنوات وهو ما نسميه المعمرون الخارقون فهو نادر للغاية. لماذا هذه الفئة العمرية مميزة جدا؟ هنا يأتي دور دراسة الحمض النووي البرازيلي لينجيفو التي سعت لكشف الأسرار البيولوجية لهؤلاء الأفراد الاستثنائيين. هذه الدراسة الضخمة شملت تسلسل أكثر من 160 جينوماً مع تركيز خاص على تحليل التركيب الجيني ل20 شخصاً من فئة المعمرين الخارقين. المفارقة التي أدهشت الباحثين هي أن العديد من هؤلاء المعمرين لم يحصلوا على رعاية طبية نخبوية ولا يتبعون أنظمة غذائية صارمة، ما يشير إلى أن الأمر قد يتجاوز السلوكيات الخارجية. لذا تحولت الفرضية الرئيسية إلى التنوع الجيني والمرونة البيولوجية كعناصر أساسية في معادلة طول العمر البرازيلي. البرازيل تتميز بمزيج جيني فريد من الأصول الأوروبية والإفريقية والأمريكية الأصلية، وهذا التنوع الهائل يمثل مختبراً طبيعياً لدراسة الجينات. نعتقد أن هذا التنوع الجيني قد يكون مفتاحاً للمرونة البيولوجية، حيث يسمح بوجود متغيرات جينية واقية تحمي من الأمراض المرتبطة بالتقدم في السن. الآن لنتعمق في الجانب العلمي ونرى كيف حلل الباحثون جينومات هؤلاء المعمرين الخارقين. تمت مقارنة جينومات المعمرين بجينومات أشخاص عاديين بحثاً عن متغيرات جينية نادرة توفر نوعاً من الحماية ضد أمراض الشيخوخة. استخدم الباحثون تقنيات متقدمة مثل الخلايا الجذعية المحفزة لإنشاء أنسجة دماغية مصغرة لدراسة كيف يحمي الحمض النووي المعمر من التدهور العصبي، كما تم إجراء تحليل دقيق لجهاز المناعة لديهم. بالنظر إلى السجلات العائلية، لاحظ العلماء أن طول العمر غالباً ما يكون نمطاً عائلياً قوياً. هناك حالات لوجود عدة أشقاء تجاوزوا 100 عام في نفس العائلة، ورغم اختلاف البيئات وأنماط الحياة الفردية، تظل الإشارات الوراثية هي العامل المشترك والأكثر قوة. حان الوقت للإجابة على السؤال النقدي الذي بدأنا به: أيهما أهم، الجينات أم نمط الحياة؟ الحقيقة هي أن الجينات تضع إمكانياتنا البيولوجية لطول العمر، لكن نمط الحياة الذي نتبعه هو الذي يؤثر على تفعيل هذه الجينات أو إخمادها. إن عوامل مثل الالتهاب المزمن وصحة الأيض ووظيفة الميتوكوندريا وعلم التخلق كلها نقاط التقاء حاسمة بين جيناتنا وخياراتنا اليومية. ما هي الدروس العملية التي يمكننا استخلاصها من هذه الدراسات؟ أولاً، التغذية المتوازنة، النشاط البدني في أي عمر، والتحفيز الذهني المستمر.